مو شغلتنا مو سهلة، عمك بلا فخر داخل موسوعة غنس للباع المتجولين، والشغله يراد لها حس عالي ولباقه لسان، افتهمت؟ العربانه والغراض مالاتي، انت عليك بس توقف وتبيع والربح بالنص، افتهمت؟ افتهمت، لعد شبيه ما افتهم، افتهمت ونص. محمود كل ما تبيع اكثر ربحك يزيد، ومن يخلص الشربت هيات اللي البيت شمرة عصا، تفروي العربانه وتجيني افول لك وترجع، ايش قلت؟ يابا افتهمت افتهمت. محمود تعال خذ مكاني وتوكل بالله. يلا عيني يلا، وينكم؟ وين البنات؟ وين الولد؟ شربت كلها فيتامينات يا ولد. شربة شربة جديد ونندب الله ما يخيب. اشرب يا ولد، شربي يا بنية، جسر الحديد انقطع من دوز رجلي. تعال يا بري، تعال يا حجية، شربت شرب حمودي، شربت جديد وبالعافية وهنية. عمو عمو اعطيني قلاص شربت. تدلل عمو، تريد برتقال لو زبيب؟ برتقال. برتقال. تدلل عمي، شلون شربت؟ نظيف وصحي، اشرب وبلش. اقول عمو بعدك تأجر بايسكلات مثل كل مرة؟ لا عمو اتطورنا، بعد قمنا نبيع شربت، شربت يا ولد. عمو شو هذا الشربت باهي كأنه ما بي شكر. عمو مو زين الشكر، يسوي مرض السكر. اي عمو ابويا صحيح بي سكر. ابوك من كان بقدك نفسه دينية ويلهم شكر. هاك عمو. يلا يا ولد، شربت كلها فيتامينات. يلا يا ولد، يلا يا بنية، شربت كلها فيتامينات. يا عين منيتين، يا عين منية، جسر الحديد انقطع من دوت رجلي. شربت ابو الفيتامينات. اشرب يا ولد، شرب يا بنية، فيتامينات كلها شربت، فيتامين A وB وC وD، ويا عين منيتين، يا عين مولاي، جسر الحديد انقطع من دود رجلي. اشرب. لك شنو؟ ها؟ من علمك ايش تغني؟ انا تعلمت، انا كلش افتهم. حلو، اقول لك الرزق شلونه؟ الحبشكلات قصدك؟ الحبشكلات. كل زين الحبشكلات. اقول؟ قول. تكك شو ماكو؟ قصدك عيد؟ ايه. عيد راح يسافر للكوت هو وامه ويخليني هنا وحدي. وحدك؟ ايه. اقول تشرب شربه؟ ما عندي فلوس. يا معود همك على حسابي، اشرب. هلا. ابو الفيتامينات يا ولد. ها شنو؟ ها شنو ما بي شكر؟ اشرب يا ولد، اشرب يا بنية، وجسر الحديد انقطع من دوز رجلي، ويا عين موليتك. عمو عمو اعطيني قلاص شربت. تدلل عيوني، اشرب اشرب الشربة الفيتامينات. تعال يا ولد، تعال يا بنية، جسر الحديد انقطع من دوز رجلي. لك هاي سويت؟ والله ما ادري عمو، القلاص زحلق من ايدي ووقع. لك لو ما انت بومه كان ما ينقص من ايدك. لا تضرب، انا على ابو قلاص لا ابو صاحبي. لك الدرس صاحب القلاص، صاحب القلاص. ولك انت تضربني، اصطبر لي هسه راح اقول لاخويا. ولي منا ولي، طاح حظك وطاح حظ اخوك. اشرب اشرب يا ولد، شرب الطبيعي، تعال ريح قلبك، ابو الفيتامينات. اشرب اشرب شربه. يلا يا ولد، يلا يا بنيه، جسر الحديد انقطع من دوز رجلي. والله اليوم الدخل كل زين، ظرف اسبوع اشتري عربانه ويصير البيع لحسابي. لك ليش قاتل اخوي؟ اسال تسوى. تسوى؟ كسر قلاص. وشنو يعني؟ ليش تبسطه؟ ايش ماله؟ قلت له راح اصح اخويا، قال على ابوك لا ابو اخوك. لك على من؟ وعليك. على.